بيان نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك اليوم غنتخوتروف نوفل فيديو كي شفتوها في لو تيتر ديال لا فيديو، لو تيتر ديال الفلوغ. غادي ندويو على الجروث هرمون، غادي ندويو على الجي اش. علاش غادي ناخذ جي اش؟ باش تعرفوا علاش خاصكم تفرجوا في الفلوغ حتى الاخر. قبل ما نكملوا الفلوغ غادي تابوني كنتي مازال ما مابونيش، وغادي توريك على داك الجرس باش توصلك نوتيفيكاسيون فوق ما يخرج فلوغ، وغادي دير ان لايك الا كيعجبك، دير لايك قبل ما توصل لا فيديو، ولا دير لايك فاش تسالي لا فيديو، ماشي مشكل. دونك دابا غادي نمشيو نقضيو الاغراض ديالنا وغادي نديكم معايا. الله يا ربي السلامة. ابي جا بري ورك شنو نمشيو نخرجوا مسخيط الوالدين، خرجوا الكانيت، زيرو سكر، زيرو كالوري، زيرو 2 غرام سيترولين، بيتا الالين، كافيين، مجهد هذا. بري ورك وركاوت ديال لابودغ نيت داروه. جاتني واحد الفكره ديال واحد الفيديو وغادي يكون معنا صلاح غادي يديرها معنا دابا صلاح ما عرفتش هي ولا كيديرها غدير انت ما يكونش فيها تقل. لا الماكله ناكل معاك صافي غادي ندير واحد لا فيديو. اول بعدا من السميه ديالو بروفيسيونال كريتيكال ماس. كتجي هنا كتشوف اللين ماس، يعني كتمشي للكاربس كتلقى 74 غرام، كتمشي للسكر كتلقى 2.9. عندك فريز، بانان، فاني، وايت شوكولا، شوكولا شوكولا ميت. وهادشي كامل في 2 سكوبي دميار، ما خصكش تاخذ 16000 في النهار باش تكمل لا دوز ديالك. وكاين في 6 كيلو وكاين في 2 كيلو و400. انا دابا في لاصيش، شوف راه غنكبروا من لاصيش حتى انا بحالك. هذا بوغ الناس اللي فريمون سكيني وباغيين يكبروا. ديال الصح 900 يحمروا التيشيرت. فيه 918 كالوري. السكر كامل فينا هو 33 غرام. اتونسيون سي با دو سكر اجوتي، سي السكر اللي كاين في الماكله. لا هادشي لا، هادشي ماشي داكشي ديال الناس. حبسنا مسيل قبل ما نخليكم تفرجوا في لافان د لا فيديو باش نعرف شنو كيتفرج 2 دقائق الاولى. دونك غنخليكم عرفتي واحد ليموت يكون هنايا، وغتكم ديروا لي حبس الفيديو دابا وديروا في ليسباس كومونتير باش نعرف شكون اللي كيتفرج في 2 دقائق الاولى. ودابا نخليكم مع الفيديو. بغيتي البونتي شوكولاط بالعسل، بغيتي بينات باتر، بغيتي ام ان ام. لكن اتونسيون راه ليميتد اديشن، والناس اللي باغيين كينضربوا وينو تا هما ما نسيناهمش. هذا راه حرام تشربوا مع الماء، حرام طيب به. هذا بري ورك اوت جربته، هذا ابي هذاك هو اللي كيفكر هذا هو هذا هو اخوه. ماشي تسمى واحد اللعيبه بلاتي. شوف عجبني التفكير ديالك. بي سي ا ماشي نامبورت كيل بي سي ا، اتونسيون امينويد غير فيرمنتد وفيها حلالا طيبه 20 غرام ديال البروتين، فيري لو شوغر. كتضربها بحال ضربتي مارس فيه بروتين سليله. داك شنو هنا عندك وايت شوكولات كامل، وايت شوكولات عندي هادي وهادي تا هما فيهم دوغو. هادو شنو هو؟ هادو واش بحال باستا؟ هادو بحال سميتو بحال اللي بغاوني واللي ما بغاونيش. دونك انا فاش كناخذ البروتين بار تنحط داكشي كامل، غادي نبدا ناخذ من هنا وجا الجديد اللي كنت نتسنى ها هو. علمتينيش اصاحبي غدير فلوق، قول لي نجي داير الريحه. مرحبا سباق الكريسيون غنخلي لكم معايا هنا من جهتي ولا من جهتو. المهم نتوما غاجيو خاصكم اي حاجه. حنا بجوج هنا فين كنكبروا تنديروا لاصيش ديالنا وكنديروا. ولكن واحد الحاجه اللي خصني نوريكم سي كو سي دو لا ايزوليت ياك، ولكن خصك تشوف لا كونسونطراسيون ديالها شحال. 93% ديال لا بروتين اللي كاينه في 100 غرام. بنادم كيجي كيقول لي لا هو فيها غير 23، الاخرين فيهم 25. 23 سكوبه ديال 25 غرام. اي اون بليس دو سا فيها 80 غرام، 80 سكوب. اللي كانت بحال دابا مثلا شربتيها ما بغيتيش تاخذ كلشي، تاخذ غير النص. عندك لو بوشون ديالها باش كتسدها. حنا عند الكيني انا شدت الصابه شويه، غادي نشوف شويه الطوندون ديال الكوادريسيبيتال. دابا بوساد ما عرفتيش انت السوجي ديال الفلوغ، انت ديما كان فلوغي وما كيعرفش السوجي ديال الفلوغ. عطيني واحد اينيتي وحده. دونك حنا عند الكيني مشيت شفت طبيب، دويت معاه هو الاول على حساب لا جي اش، واش غادي تقدر تنفعني ولا لا. علاش لا جي اش عندها حتى علاقه مع الميوسكولاسيون، زعما بغيت ناخذ لا جي اش باش ننشف شويه ولا هذا. بعدا اللي كيقول لك بان جي اش كتكبر الميوسك ما كايناش، هادشي كامل غادي ندويو عليه في الاخر لا فيديو. لا جي اش علاش بغيتها؟ باسكو غادي تعاوني باش نداوي التشيز ديالي تو سامبلومون. ان فيبل دوزاج غادي تخلي ان الخلايا ديالي غادي تكاترو ياك بالعربيه. المهم هو الدكتور ديالنا هو اللي داواني. صافا بوكم. لا صافا بوكم. دابا فين وصلنا 50%؟ لا ماشي 50%، دابا 70. غادي مزيان. كنطيني مع هذا الجغل هذا كيدير لي ب 190. هذاك 190 انا غادي بشويه. هو معايا حمزه كيف قلت لكم مشيت في الطبيب قال لك وي ايفيكتيفمون لا جي اش تقدر تعاون بوغ لا ريكريسيون دو نوفيل سيلول بالنسبه للطوندون اللي تقطع ليا بارتيلمون. وها حمزه هو غادي ياكد لنا هذه المعلومه هذه. حنا كيما دابا في واحد المرحله
باش غنرجعوا للغوتور لو سبور ديالنا. دابا راك ب 70% ديال لا شارج. الحمد لله. الحمد لله. دابا رحنا في واحد المرحله اللي هي مهمه، خصنا شي حويجات اللي غادي يعاونونا في لا ريجينيراسيون وفي لا بريفونسيون ديال هذاك لو موسكل اللي ديجا وقع فيه. هاد الخدمه هادي ديجا بدينا فيها بديك لا ماشين اللي قلتي سميتها تيكار ثيرابي، حتى هي قلتي تاكسيليري شويه لا ريجينيراسيون ديال لي سيلول. خويا هشام دابا كنديروا لا تيكار ثيرابي. دونك la TECAR, c'est une machine, c'est une radiofréquence qui donne des ondes électromagnétiques. Les ondes séparent une chaleur اللي كتدخل في وسط les tissus, في وسط les fibres musculaires باش انها كتاكسليري واحد لي سيلول صغيورين كيتسموا لي ماكروفاج، هما باش اللي كيخليو لو طوندون ديال لو غران بيكتورال انه يعاود يتروجينيرا من جديد، وكتعاوننا باش ناكسليريو لا غيريزون. باش الا كان سي لا ميم شوز اللي هضرنا على الجي اش انها مهمه بزاف، انها حتى هي كتعاون في لا ريجينيراسيون ديال لي سيلول، كتعطي ان نوفو تيسو. فوالا دونك هي تتخلق خلايات جداد. دونك لا جي اش الناس كيقول لك لا جي اش غادي تكبب، لا جي اش غادي الا دوبيتي بلا جي اش بعدا بلاتي. فاش كيكون الميدسان هو اللي كيعطيك كيقول لك راه الحل بارمي الحلول هي لا جي اش، ما كتسماش دوباج. هذه باش نفهموا عليها. ثاني حاجه لا جي اش ما كتكبركش، لا جي اش تتخلق خلايات جداد. شنو ودوك الخلايا الجداد باش تكبر خاصهم هما يكبروا، وباش غادي تكبرهم غتكبرهم بالتستوستيرون. دونك اللي باغي في بودي بيلدينغ باغي يكبر خاصو جي اش باش يكتل الخلايات، وخاصو تيستو باش يكبر دوك الخلايات. الا دخلتي جوست لا جي اش دي زونيتي اللي هما قلال وبان دوزاج اللي هو قليل، ما يخليكش انك عاوتاني تكتر من الخلايات. باغ اكزومبل دابخي اللي شفت مع حمزه ولا شفت مع الطبيب، انا باغ اكزومبل عندي 2 زونيتي كافياني. دونك هاد السيلو باغ اكزومبل هذا فيه 15 اونيتي. 15 اونيتي انا الا مشيت على ريزون دو 2 زونيتي في النهار غادي يدوز ليا سيمانه. دونك بالنسبه لا جي اش كيف قلنا غادي تقدر تعاوني بور لا ريجينيراسيون ديال لي سيلول. فيو كو عندي انا طوندون شويه مقطع من هنا تقطع بارتيالمون، غادي يعاوني باش نقدروا نغوكريو دو نوفيل سيلول، وديك الساعه الطوندون يحاول يرجع بلاصتو. وداكشي اللي بغينا دير. هذه من جهه. من جهه اخرى كاينه حتى البي ار بي لي بلاكيت ريشون بلازما. شنو هو هذا الشيء هذا؟ كيمشيو كياخذوا لك الدم ديالك، داكو هذاك الدم فيه واحد لي بلاكيت لي ريشون بلازما. هذيك البلازما هي واحد الماده اللي كتعاون حتى هي باش انها كتكريا دي سيلول جداد، وكتانجكتا في لانسيرسيون في لا بارتي سيبلي اللي ديجا كان فيها لو تروماتيزم ديالي، كانت فيها لا ديشور. هادو دو كومبوزونط مهمين، جوج الحويجات اللي غادي يعاونونا باش اننا نديروا داك لا ريجينيراسيون، واننا نديروا حتى الوقايه باش ان هذا المشكل هذا ما يوقعش اونكور اون فوا. دونك فوالا كيف قلت لكم حنا عندنا دابا جوج حلول. عندنا لا جي اش اللي هي الحل الاول، والثاني لا دوزيام سوليسيون هي لا بي ار بي. كاين واحد ثالث سوليسيون كانوا عطاوها لي واحد الناس صحاب الحديد، ولكن مازال ما درتش عليها دي ريشيرش. ندير عليها دي ريشيرش باش نعطيكم داكشي يكون واضح ناضي الدري وما عندناش مشكل. تنشكر حمزه ان عطانا معلومات. ميرسي خويا. هو احسن حانوت ديال الغوغون هو اللي حل دابا. سميتو هاي شوب. سميتو هاي شوب. هاي شوب. فين هاي شوب؟ راه هي هانتوما احسن حانوت فورغون. وحل ما سميتوش ما سميتوش ايوب سميتو احسن حانوت ديال فورغون. رجوله دويت معاه في انستغرام قلت ليه شوف خلي لي واحد جوج ريز غادي نمشي نتريني. شي الا طلعت شوف الا اليوم ترينيت مزيان الليز على حسابي على حساب واحد عطاني خلي درتهم لي باردين في الثلاجه. التلفاز هذا دوزام غدوز دوزام كاينه. شوف فين دار. شوف الرجوله دار لي ريز دار لي بارده. هادي الرجوله السيد هذا الله يلا رجوله فريمون سيل تو بلي سي تو بلي. شتا ماشي لا شوف كنت نتفكرك كنت غنشري مونستر. كل شكر انت على ما بغيناش نتريني رجوله. شنو غنخدموا اليوم بعدا؟ انا مازال ما عرفتش شنو نخدموا. لي زيبول ويلي فين غاديه؟ نمشيو ماكدو. فين؟ ماكدو ماكدو لاش؟ ورك فريرو. ورك اوت نقطع في المونتاج. شو الدراري راه واخا هكاك راه السيد خدا 100 الموطال باش يطلع لي انسولين. كيفكر في كلشي. الانسولين كطلع. الدجاج دار الدجاج سورس دو بروتين فينا. سورس دو بروتين عنده الدجاج وعنده تاكوس سورس دو كارز. عرفتي مع لا مايونيز اخويا يدوزنيش انا في العرق. زويون كيبان. ويلي هذا ما كيدوزش في العرق، هذا كيدوز في الدار. عيني شنو انا تقطعها قلت لها والو والله واخا تعواج تقدر الا ما كيعجبكش مش بومبلوموس. انا ما كيعجبنيش على باس بومبلوموس. بومبلوموس ما كيعجبكش راك انت
بومبليموس نيتي قال لي بومبلوموس سبرايت هذاك سبرايت بومبلوموس ولا كيديروا بينيا كولاط سميتو ماك فريز ماك فيز فيز ناخذ ريز ديالنا بري ورك اوت 300 ملغ ديال الكافيين واخا ما محتاجهاش الصراحه فيك لونطرينمون ديالي غيكون لايت ما عرفت هذا الحلوف بغى يضرب كتاف ما نقلبوش لا ديريكسيون نمشيو لبوزنيقه قبل ما نقول لكم علاش بغى يمشي لبوزنيق خلينا ظريفين غنقول لهم يلا خرج لندن صاحبي حنا غنترينيو هو البوس هو البيك بوس هو غادي يهزنا اليوم غادي تريني فينا صافا كيسولك اخويا على السدير كي داير بخير بخير كرياتين بي سي ا جلوتامين انا كندير لاوي وكندير سميتو الكولاجين دونك انا عندي سكوبا ديال الكولاجين وسكوبا ديال لاوي دونك غادي ناخذ شويه من الماء هنا وغادي نديرو في الشيكر وداك ما تبقى ليا من الماء هو اللي غادي ندير فيه هاد العصيده هادي دونك بالنسبه للبري ورك اوت مال ناخذ شحال خليت داك ريز فيها 300 ملغ كافيين قبل ما نخرج من الدار خديت 2 بنانات سورس دينيرجي ديالي وسورس ديال الكاربس ديالي دونك فوالا غادي نشوفوا هذا الحلوف هذا اش بغا يخدم سيرمون غادي يبغي يخدم الكتاف وغادي ندخل معاه سوف كو هو داك لونطرينمون اللي غادي يدير داك الثقل اللي غادي يدير الثقل ديالو هو وانا غادي نخدم الثقل ديال شي واحد معطوب غادي نمشي غير بشي شويه فوالا وغندير لكم فيكو كاين الصداع تما كاينه الموسيقى غادي نحاول ندير لكم ثاني عاوتاني مونتاج موسيقى ما كنتفرطوش الدراري في لي زيتيرمون ولي زيشوفمون ضروري دونك عندنا سيونس ديال الكتاف غادي يمشي على دونك كيخدم لي فيسو بثلاثه ديال الكتاف غادي يسخنهم غادي يسخن القدام غادي يسخن اللور غادي يسخن لاتيرال هادشي كامل غدير واحد 2 3 سيري عند ديك الساعه تبدا تطلع لا شارج بروغريسيفمون شويه بشويه دونك حتى بالنسبه للاكزارسيس الاول ديفلوبي ميليتير بلابار دونك السيري الاولى هذه ما محسوباش واحد 2 سيري ما كانوش محسوبين غنخدموهم بلا شارج خاويه هو غادي يعمرها من بعد انا غنبقى بها خاويه راه ديجا فيها 20 كيلو وديجا 20 كيلو صافا قاصحه عليا انا يلا غادي نبدا لا ريبريز Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated. So the game, I'm gonna play it, yeah. بصحة وراحة دونك درنا بون بتيت سيونس ديال اش خدمنا كيفاش فرقعت لي ظهري قال لك شوف واحد الريل ما عرفتش واش غادي نكون حطيته قبل ما نحط الفلوغ سيغمون با كان خاصني شهير باش نحط الفلوغ دونك واحد الفيديو غادي تكون ضحك عرفتي ظهروا سختو سلختو دونك درنا 6 لي زيكزارسيس عندنا 3 لي فيسو ما بقاش نتعاود ديما نقول لكم نفس الهضره دونك 2 تمارين قدام 2 تمارين لور 2 تمارين في الجناب غادي ناخذ بوست ورك اوت شنو عندي هنا عندي سكوب ديال الواي علاش نورمالمون كناخذ 2 ولكن قلبت التقاده دونك وليت كندوزي شي شويه دونك عندي ان سكوب ديال لاوي انا ما عندي والو انت ما محتاجش انت خلينا حنا محتاجين انت ما محتاجش وعندي تندير ان سكوب ديال الكولاجين فوالا سالينا وغادي نرجعوا لكازا دغيا قبل ما يطيح الظلام هذا فيه الجوع ولكن جو بونس كاين كوفر فو وغادي يستوي بيانتو دونك ما بقى عندنا ميت غادي ندخلوا ميرسي باربيل كلوب قبل ما نساليو غنخليكم واحد ليموتيكون هنا بغيتكم ديروا في لي سباس كومونتير باش نعرف عاوتاني شكون اللي كيتفرج حتى لاخر لا فيديو دونك ديروا لي في لي كومونتير بعد ما دخلنا من الباط غادي نقدر ناكل الغبه ديالي دابا درينا مزيان دابا غادي ناكلو مزيان دونك كيف قلت لكم دابا في لافان لا فيديو غادي ندويو على جي اش الجروث هرمون غادي ندويو عليه بلوز اون ديتاي غادي نشرح لكم كلشي باش تفهموا اول حاجه اللي خاصك تعرف شنو هي لا جي اش هي بولي بيبتيد متكون من 191 احماض امينيه 191 اسيد امينيه باش متكونه جي اش شكون كيسيكريتيها واحد لا غلوند عندنا في الدماغ سميتها ليبوفيز واحد لا بارتي من ديك ليبوفيز سميتها لونتي ايبوفيز هي اللي كتسيكريتي لا جي اش من غير لا جي اش كتسيكريتي التستوستيرون الاستروجين لي هرمون تيرويديان بزاف د الحوايج لا جي اش واحد الهرمون اللي ما غريباش على الجسم ديالنا حيت الجسم ديالنا هو براسو كيسيكريتي لا جي اش فوقاش اطون افي في النظر ديالك فوقاش الجسم كيسيكريتي الماكسيموم ديال الجي اش
كيسيكريتيها فاش نكونوا باقيين صغار، فاش نحتاجوا النمو، فاش واحد كيكون يلاه فيه 50 سنتيم وبغى يدوز 180 سي لا جي اش اللي كتلعب داك الضوء ديال النمو. واحد المعلومه اضافيه غادي نعطيها لك بالنسبه للنيفو ديال السيكريسيون ديال الجي اش عند لادولت وعند الدري صغير وعند الدري اللي يلاه تزاد. دونك بالنسبه للادولت حنا فاش نكبروا ديك الساعه شحال ما كبرتي شحال ما لا جي اش كتهبط. عند لادولت تتكون لا سيكريسيون غير بين 1 و4 نانوغرام بار مليلتر دو سون، تخيل معايا. الوغ كو بالنسبه لواحد باقي صغير ان اونفون نقولوا اونفون عندك 10 نانوغرام بار مليلتر دو سون، او الواحد فاش كيكون يلاه تزاد لا سيكريسيون من 30 حتى 70 نانوغرام بار ام ال. فوقاش كيكون عندنا البيك ديال الجي اش. دونك الجي اش تتسيكريتا عندنا فاش تكون واحد كيكون ناعس، كيكون في لو سومي بروفون، يعني كيكون ناعس مغيب. فاش تكون ناعس مغيب لا سيكريسيون ديال الجي اش البيك يقدر يطلع حتى ل 12 نانوغرام بار ام ال عند لادولت. الجي اش كتسيكريتا عاوتاني من بعد ان ايفور فيزيك، فاش تكون لا غليسيمي ديالك ستابل، فاش كيكون الجسم فيه البرد ولا فيه الصاد. دونك هادشي كامل كيلعب دور كيخلي ان لا جي اش ديالك تطلع. دونك كيف فهمتيها عدو لا جي اش هي السكر، خاص لا غليسيمي ديال الجسم ديالك تكون ستابل. علاش الواحد عاوتاني كيبغي يطيح شويه ديال الشحمه في لا بيريود ديال رمضان، حيت لا بيريود ديال رمضان الجي اش ديالك تطلع. وعلاش تطلع في البيريود ديال رمضان؟ باسكو تتكون لا غليسيمي ديالك ستابل، فيكو ما كتاكلش بوندو واحد 16 ساعه، دونك لا غليسيمي كتبقى هكا حيت ما كتاكل والو. اون فوا تولي تاكل دي زاليمون ايجي طالع السكر يجي مفرقع، دونك تتبقى لا غليسيمي كتطلع هذا ولا جي اش ديالك كتهبط. كاين عاوتاني جوج الحوايج اللي كيخليو ان لا جي اش ديالك تهبط. يلا لقيت واحد الارتيكل عليها. دونك عندك الكارو الناس اللي كيكميكو بزاف، وعندك عاوتاني القهوه الناس اللي كيشربوا القهوي بزاف. دونك بيان سور الا كنتي تشرب شويه ديال القهوه وما كتكميش بزاف نورمالمون ماشي مشكل، ولكن الناس اللي كيعيقوا دونك هاد الجوج كياثروا على لا سيكريسيون ديال الجي اش ديالك. الحاجه المهمه اللي خاصكم تعرفوا سي كو قبل ما غادي ندير هادشي كامل راه شفت مع الطبيب وغادي ندير ان بيلون. علاش؟ باسكو كاينه شي حاجه اللي هي خطيره. تعرفوا بان الجي اش كيف قلت لكم تتخلق خلايا جديده. دونك الا الله يسر الله يحفظ شي واحد كانت عنده شي خلايا سرطانيه دونك غادي تدوبل، وبلاص ما يجيك الله يسر الكونسير نقولوا من 10 سنين الا كاتب كتابه لك غادي يجي لك من 5 سنين. داكور باسكو هادشي كلشي كيكثر كيدوب. دونك فوالا بوركوا لا جي اش ما تخاد حتى يكون تبعك طبيب، باسكو غادي تغامر مع راسك. حنا الدراري هنا ماشي باش نغامروا بالصحه ديالنا ولكن باش نحافظوا عليها. فوالا الدراري. دونك بالنسبه لاجاش كيف قلت لكم عطيني شي حوايج لاجاش كيستعملوها بزاف ديال لي ستار في هوليوود. علاش؟ باسكو في الدوزاج قليل كيحافظ على لابو ديالك، كيخلي لابو تكون بلوز الاستيك. دونك لي ستار كيستعملوها بزاف باش يبانوا بحال بلو جون، فهمتي؟ كتبان بلو جون في وجهك، كتبان تيك بحال باقي صغير. دونك فوالا جيسبر تكون فهمتوني. كيف قلت لكم لو دوزاج اللي غادي ناخذ ما غاديش يكبر لي الموسكل، ما غادي نتزاد ما والو، غادي يعاوني جوست باش نداوي التشيز ديالي وداي ديك الساعه نرجع عاوتاني كيف ما كنا ونبقاو غاديين على لا بروغريسيون كيف ما كانت. جيسبر تكونوا بعدا فهمتوا الميساج ديالي. دونك سي بيورمون ميديكال، سي بور دي ريزون ميديكال وحتى حاجه اخرى. بهادشي بهاد الدوزاج اللي غادي يكون جوست باش نداوي التشيست ديالي، باش نخلق خلايا جداد، حيت عندي التشيست عندي الطوندون ديال التشيست النص ديالو تقطع. خصني انكم بعدا تبعتوا لا فيديو ان بتي لايك الا عجبتكم لا فيديو، تتموتيفوني باش نعاود لكم دوطخ فيديو. تعابونوا الا ما تعابونيتيش في الاول لا فيديو، تعابونا دابا ونقول لكم ا تري بيتو ان شاء الله بوان نوفو فلوق.